بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الشمس والقمر نورا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المبجل والعلماء الأجلة وحضرات الحكم، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه المسابقة الخطابية خطبة صغيرة حول الأخلاق وأهميتها. يا زملائي وأجلائي، إنا سمعنا كلمة الأخلاق مرارا وتكرارا. هل نعلم تعريفها؟ نعم، إن الخلق هو فعل إنساني، معاملة إنسانية الذي يعامل به الإنسان ما خيف يفرح، وهو سلوك حسن يصر به الإنسان، وهو قول جميل فيتأثر به الإنسان. إن الأخلاق لها شرف عظيم، إنها تؤثر النفوس، إنها تستعبد القلوب، إنها تسحر العقول، إنها تقر بها العيون. من تخلق بالأخلاق الحسنة فإنه يمدح، من اتصف بالأوصاف الكريمة فإنه يذكر، من تزين بالسلوك الحسن إنه يتعزز، إنه يتشرف، إنه يتكرم، إنه يتحبب لدى الناس أجمعين، فيطيع الزمان ما أمر. كما أشار إلى هذه الحقيقة شاعر عربي فقال: فتى شرفت خصاله فأطاع الدهر ما أمر. يا إخواني، إن الإنسان يبتسم هو خلق حسن، إنه يعين المحتاج البائس هو خلق حسن، إنه ينصر المظلوم هو خلق حسن، إنه يواسي اليتيم هو خلق حسن، إنه يكرم الكبير العاجز هو خلق حسن، إنه يرحم الصغير هو خلق حسن، إنه يجود ويسقو هو خلق حسن، إنه يجتنب عن الحسد والبغض هو خلق حسن، إنه يحترز عن الخيانة والإثم هو خلق حسن. إن الأخلاق هي التي تمنع الإنسان من الكذب والنفاق، تمنع من الشر والفساد، تمنع من الرذائل والخسائس، تمنع من كل ما يكره الإنسان، وتدعو إلى كل ما يحب الإنسان. يا زملائي وأصدقائي، بهذه الفضيلة من الأخلاق إن الإسلام قدم لنا تعليما خلقيا، قدم لنا فضائل الأخلاق، قدم لنا طرائق الأخلاق، قدم لنا منازج الأخلاق، قدم لنا مناهج الأخلاق، قدم لنا أساليب الأخلاق. فكيف لا يقدم وهو جاء لتعليم الأخلاق؟ فكيف لا يقدم وقد بعث نبيه ليتمم مكارم الأخلاق؟ فكيف لا يقدم وقد بعث نبيه ليتمم مكارم الأخلاق؟ فكيف لا يقدم وهو دين الرحمة والأخلاق؟ فكيف لا يقدم وهو دين يدعو الناس إلى الأخلاق الفاضلة لتعم المحبة في الإنسانية؟ يا أصدقائي، إن الدين الحنيف لا يأمر بالأخلاق مع الإنسان فقط، بل إنه يأمر مع الحيوان أيضا. فيروي أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش، فوجد بيرا فنزل فيها فشرب منه ثم خرج، فإذا كلب يلهث، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني. فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي، فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. فقال: في كل كبد رطبة أجر متفق عليه. وحث على الأخلاق فقال: على كل مسلم صدقة. قال: أرأيت إن لم يجد؟ قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يأمر بالمعروف وبالخير فإنها صدقة.
وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم معاذا فقال: أحسن خلقك للناس يا معاذ بن جبل. وقال: إن من أحبكم وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وعن النواس بن سمعان قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. وقال: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. يا زملائي، نحن نقصد اليوم ونعزم عزما قويا أن نجتهد لوصول الأخلاق ونتخذ بالتعاليم الأخلاقية كما أمرنا ديننا وشريعتنا، وأن نكون مثالا حقيقيا للأخلاق الإسلامية، وهذا يكون سببا لانتشار الإسلام في العالم كله إن شاء الله تعالى. وأكتفي بهذه الكلمات. المتسابق 11 من الفرع الأول